السلام البنات. المهم خديت قرار اليوم، درت هذا النيله الزرقاء مع دانون مسوس. جاتني واحد الطاقة ايجابية اليوم ما نقول لكمش يا البنات. مشيت مع الصباح جبت دانون مسوس ودرتو مع النيله، عرفتي كيفاش كتجبد الوجه بواحد الطريقة رهيبة. كنحس بالبشره ديالي كتجبد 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 بواحد السرعة ما نقول لكمش والله العظيم، زوينة بزاف. ودابا فاش غنغسلها ان شاء الله نشوف النتيجة كيفاش غتخرج ان شاء الله يا ربي. دابا راه شي 15 دقيقة باش درتها حتى جمدتها كرمات مزيان في وجهي، وزوينه يا البنات، طبيعية وماشي بحال اي نيله. صراحة النيلات اللي كنشريو ماشي بحالهم. فاش درتها غير بصبعي هكا لوجهي، كي غسلت صبعي ما بقات فيه حتى شي حاجة. لان النيله الاخرى، النيلات اللي كنت كناخذ كيبقاو مصبوغين ليا ويا ربي لا حيدوا من يدي، يعني كيكونوا مزورين. ولكن هاد النيله ديال انابيلا زوينة، وقلت البنات نوريكم ملي درتها نشاركها معاكم، حبيت نشاركها معاكم. ايوا خاص تكون فينا الطاقة الايجابية البنات والله. دابا انا راه عاد بديت كنتقدى لراسي، اي حاجة كنت كنجيبها كيطيروها ليا الكليانات. هاد المرة فزت بهادي خديتها. الشهر الماجي ان شاء الله نشري شي المستلزمات لراسي وغنوريهم لكم ان شاء الله.